مسألة حسابية. في بلد ما في منطقة بوست كولونيال مضطربة من العالم حدثت بعض الشقلباظات السياسية التي أثرت على مسار الحياة في هذه البلد، وتضمنت المواقف التالية: 1. سيد سواق تاكسي بسيط محدود الدخل ومحدود التعليم ومحدود الوعي ومحدود الصحة ومحدود الذكاء، طلعوا عليه مجموعة من الأشقياء في الطريق الدائري، ثبتوه، سرقوا منه التاكسي، عوروه، علموا عليه وروحوه بيته معايط. 2. أمنية ابنة سيد الوسطى، طالبة جامعية مثقفة متعلمة محبة للحرية والمساواة والديمقراطية والقذارة والوساخة، أثناء اعتصامها في الميدان للمطالبة بهذه القيم الوسخة تم القبض عليها من قبل بعض رجال الأمن وتم تنفيذ كشف العذرية عليها بالإرغام. تسبب هذا الموقف في تغيير علاقة أمنية وزملائها وأصدقائها والكثير من أبناء جيلها بأجهزة الدولة وبمفهوم الوطنية للأبد. 3. عمرو ضابط في وزارة الداخلية من عائلة مترستان، بالرغم من عدم اشتراكه في قمع المتظاهرين وبالرغم من عدم تنفيذه لأي أعمال غير قانونية ضد المواطنين أثناء تأدية عمله في أقسام الشرطة، بالرغم من لا معقولية هذا الطرح، بس قشطة، اضطر عمرو للهروب مذعورا من منزله مع أسرته أثناء الأحداث، كما اضطر لخلع ملابسه لإخفاء هويته كضابط شرطة. بينما رجب صديقه الصدوق تعرض لضرب جماعي من المواطنين في منطقة المعادي بعد هذه الواقعة بأيام، وبعدها بشهور قتل زميلهما عبد الله أثناء المواجهات مع الجماعات الإرهابية في إحدى المناطق النائية. المطلوب: اكتب فيما لا يقل عن 7 صفحات فلوسكاب وش وده تصوراتك عن مستقبل حياة هؤلاء ال3 أشخاص في بلادهم والأدوار السياسية المتوقع لهم أن يلعبوها، مع التركيز على دور الخوف في تجربتهم وتأثير الخوف على علاقة كل منهم بالآخر وبالمجتمع وبالدولة وبالوطنية. مدة الامتحان 11 عام تنتهي في 2030، قابلة للتمديد والمط والفرد والتبطيط والدينا، واديكم طولة العمر وطولة البال والصبر على الشدائد، واللي عاوز يغش يغش، بس المهم ما يتقفش. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجكم اخ كبير. طبعا انا بقول برنامجكم مش برنامجكم ولا حاجه، هو برنامج انا اللي بقول فيه اللي انا عايزه، بس لازم طبعا اقول برنامجكم لتحفيز الشعور بالانتماء والدوبامين يشتغل وتتكيفوا وتعملوا شير بقى وكده وبتاع، كأن الاراء اللي بتتقال في البرنامج اراء كنتوا، يعني انتوا ما عملتوش حاجه غير ان انتوا قعدتوا تتفرجوا شيرتوا خلاص، ما تسمعوا علينا. يلا اتفضل يا حبيبي اعمل شير وبعدين نكمل. حلقة النهارده حلقة تأسيسية منهجية من بتوع زمان بقى، من الحلقات بقى كده ذات المضمون اللاذع التي ترشق في وعي المواطن مثل اللبوسة لتسستمه بينما تعلمه كالعادة، وتخلق لديه شعور زائف بالتحضر والتعلم والتنور، بينما في الحقيقة هي تساهم أكثر وأكثر في استسلامه لشهوة المثيرات الشعبوية التعبوية الحسية الغوغائية، بل وتعمق من تعلقه الفرويدي البائس بالبرنامج كمكون أصيل من مكونات حياته التقليدية العادية الغارزة في الرمال المتحركة، وتزيد أكثر وأكثر من انسحاقه أمام مقدم البرنامج الوسيم كتجسد مطمئن للفازر فيجر والشوجر دادي والرمز الأبيوسف للتاف لاف والحب الخانق والحنية من غير بز، وذلك لأن هذا البرنامج مثل أي عمل إعلامي ناجح معني فقط بالمصلحة الشخصية للقائمين عليه، وهو استثمار عبقري في بحث الناس الدائم عن النصح والإرشاد بالرغم من تظاهرهم الدائم باستقلالية التفكير. كما أن هذا البرنامج هو استغلال أيضا عالي الاحترافية لحب الجمهور المصري والعربي بل والعالمي للأعمال الدرامية والتلفزيونية المليئة بالزعيق والصريخ والضوضاء طول الوقت، والقراءة الخيالية والمسطحة للواقع، والتي تلخصه فقط في مظاهر كرتونية للقوة والشجاعة والمغامرة فقط لا غير. وطبعا لما نتكلم عن القوة والشجاعة والمغامرة فأخ كبير هو بالثابت يعني عربية رش عملاقة محملة بجالونات وجالونات من القوة والشجاعة والمغامرة تتمخطر في شوارع المدينة القذرة لتطرطش هذه القيم على المرة والجالسين على القهاوي والمختبئين بين الشقوق من قسوة الزمان وتلطيشه. دي كانت نهاية فقرة الإيجو بوست ومدح الذات، ونخش بقى في موضوع الحلقة. اليوم سنتكلم عن الخوف ودوره في تنظيم العلاقة بين شوية البقر اللي اسمهم المواطنين دول وبعضهم، ودوره أيضا في تنظيم العلاقة بين شوية البقر هؤلاء ومن يسوقه. وسنطرح أيضا كالعادة بعض الاقتراحات البناءة لتوظيف الخوف بشكل أكثر إفادة للمجتمع على حساب الفرد، كما تعودنا دايما في كل فلسفتنا التنظيمية وأفكارنا الاجتماعية وحلولنا السياسية كمجتمع شمولي بهلولي جميل. طبعا لما بنقول إفادة للمجتمع فاحنا نقصد من هم على قمة هذا المجتمع، لأنه المفترض إنه مفيش فصل أصلا ما بين الأفراد وبين المجتمع
المجتمع، لان هو المجتمع ده هو ايه؟ ما هو عباره عن شويه افراد. المفترض يعني المجتمع لو استفاد فده بسبب استفاده الافراد وليس بسبب تضحيتهم. ومفيش اي مبرر يعني في الحقيقه ان مجموعه من الافراد تضحوا من اجل كيان هلامي جيلاتيني ملبني كده مش معروف اوله من اخره، الا لو كان هذا في مصلحه افراد على قمه هذا الكيان. ولكن لحسن الحظ ان هذه الافكار اعقد من ان يدركها مستوى تفكير المواطن الاسمر بتاعنا، ده اذا اصلا يعني وصلت الى اذنه وعبرت من جبال الصملاخ التي تسد هذه الاذن. فبكل تاكيد عقل المواطن الاسمر سيلفظ هذه الافكار الشريره تماما مثلما يلفظ الجسد العليل انسجه العضو الغريب المزروع فيه، حتى لو كانت في هذا العضو نجاه. اللي عايز يروح بقى يعمل فيديو ولا حاجه يروح يعمل عشان تعرفوا ايه، تركزوا بقى في الحته، مش عايز فرق بقى في القعده. يلا مبدئيا ما هو الخوف؟ نزلت اتصفح كده في الويكيبيديا القذر بتاعكم ده عشان اشوف بتهببوا بتقروا ايه ولا تنيلوا ايه. لقيت التالي يقول الويكيبيديا: الخوف هو الشعور الناجم عن الخطر او التهديد المتصور ويحدث في انواع معينه من الكائنات الحيه ويقوم بدوره بالتسبب في تغير في وظائف الجسم الايضيه والعضويه. شوف الايضيه دي غالبا اللي كاتب النص دوت كان الدغ او كان قصده الارضيه، يعني الارضيه ولا الايضيه؟ الايضيه. ويفضي في نهاية المطاف إلى تغيير في السلوك مثل الهروب أو الاختباء أو التجمد تجاه الأحداث المؤلمة التي يتصورها الفرد. طبعا ما فهمتش حاجة كما هو متوقع، وده شيء عظيم طبعا ويسعدني انك ما تفهمش حاجة وانك تقعد تقرعص صورتك كده وتساهم كده زي الغزالة الشاردة وتفقد اهتمامك وتفقد تركيزك وتروح بقى كده ايه تتفرج على مسرح مصر ولا على اي كوميديا كده ايه تخديرية من اللي طالعه لك في الاقتراحات على اليمين هنا. لانه اكيد انا مش هشرح لواحد زيك يعني ما هو الخوف عشان تروح بقى ايه تفهم بقى ماذا يؤثر على قراراتك ومجريات الامور في حياتك وتستعيد السيطرة على حياتك وتبدا بقى تتصرف وتاخد قرارات وتهد كل اللي بقى لنا 700 سنة بنبنيه. انا مش ههبل يا حبيبي، انا بحط الفقرات المعقده دي بمزاجي عشان اطحفش امثالك واختالي بقى ايه بالعقلاء بقى والحكماء ممن يديرون شؤون البلاد اللي قاعدين بيتفرجوا دلوقتي، عشان نقعد بقى نسيستم بقى في البلد كده على رواقه كده انا وهم عبر موجات الفايبر اوبتكس وطنين السيرفرات. اتكلم معاك انت اعمل بيك ايه؟ انت بقى واحد اصلا موافق على اي حاجه بقولها، اتكلم معاه ليه ولا اخش معاه في نقاش ليه اساسا؟ ده اسمه ايه كوتشيمبا. المهم عشان ما تنفسش عليكم انا والله اخد حبايتين والله العظيم الدواء النهارده عشان اخر مره ضربت الدكتور. مش جاي انا هنا عشان اتكلم احلل الخوف ولا احلل طريقه تاثيره على جسم الانسان ولا جسم الخرا. انا مالي والخرا دوت. انا جاي اتحدث اخ كبير وكلام غير ملزم عن تفصيله صغننه لفتت انتباهي في هذا المقال القذر بتاع الويكيبيديا وقلقت منامي وشغلت تفكيري طوال جلسه اليوجا امبارح. والله العظيم ما عرفت اركز في اليوجا بسببكم على الوسط. المهم هذه التفصيله بتتحدث عن حاجه قذره كده اسمها الفوبيا او الخوف الغير مبرر. تعبير قذر طبعا لان مفيش حاجه في الحياه اسمها خوف غير مبرر. الخوف ده انضف واشرف وافضل شعور انساني في التاريخ وبسببه وبفضله صنعنا المعجزات. الخوف اللي مش عاجبك ده ماشي شعوب باكملها وراء حكامها وقياداتها الحكيمه ومسمع مليارات من البقر كلام اهاليهم ومفطس طموحات واحلام السجز والمثاليين امثالكم تحت متصله الخوف من الفشل والخوف من التغيير والخوف من النفس والخوف من المجهول. لذا فعيب قوي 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 لصفحه الويكيبيديا المغرضه انك تكتبي خوف غير مبرر. مفيش حاجه اسمها خوف غير مبرر يا حبيبي. اي خوف في الدنيا مهما كان هطله وغبائه وسذاجته هو خوف مبرر. وزي اي شيء عظيم وجميل في الدنيا جماله وحلاوته في غباء. الخوف هو جوكر المشاعر وكارت الخسارة الرابح دائما في أي أزمة. أي محاولة لإقناع أي مجموعة من البشر بأي شيء لابد أن تمر على سلسلة من المراهنات. رهان التفاهم، رهان الثقة، رهان القدرة الجماعية على التعاون والتنسيق والكثير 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 من الرهانات الأخرى. ولماذا كل هذا الوجع القلب طالما ممكن أن نختصر كل هذا بسفخة كف ولا شخطة ولا طلقة في الهواء أو قصة عن أبو رجل مسلوخة ومن الغولة أو فيديو فيه راجل بشنب لابس جلابية سودا وعمال يزعق ويهدد بمصائر ديستوبيوية وعذاب من السماء ينتظر من لا يسمعوا له الكلام. الخوف هو اعتراف صادق وامين بمحدوديه قدراتنا البشريه وفشلنا في التواصل. اللحظه اللي بيختار فيها احدنا ان يلجا لاخافه الاخر هي لحظه وصل فيها الاثنين لحدود قدراتهم التطوريه الشمبانزيه ولجأوا لمستويات الادرينالين لتحسم النزاع وتحدد مين هيجري ورا مين. لا اجد حرجا في ان اهبط تاريخيا واقول اننا في مرحله من تاريخ العالم نلمس فيها بوضوح حدودنا التطوريه الشمبانزيه تلك. واستكمالا للهبد يمكنني ان اقول برضو ان هذه ليست اول مره يحدث فيها هذا وليست اول مره تمر فيها الانسانيه بلحظه مثل تلك. ففي بدايات القرن المنصرم ومع التطورات الهائله والسريعه التي احدثها الانسان والتكنولوجيا في مجالات التواصل والراديو والخطاب مع الجماهير الغفيره الناس تفاجئ ببعضيها بقى. لكن مين الناس دي في ايه؟ زي ما تجيب قطتين كده وترميهم مع بعض في اوضه طبيعي يبخوا في وش بعض ويترعبوا من بعض ويدوروا الضرب في بعض بدون تفكير. وهكذا تماما انفجرت الجماعه البشريه في اوائل هذا القرن بحاله هستيريه من التشبث
التشبث بالقيم الرجعية والقوميات العنيفة التي انتهت بمذابح عملاقة وحرب أفضت بملايين وملايين من الضحايا والجثث والأشلاء، الحمد لله كرد فعل طبيعي على لحظة المواجهة الإنسانية الغير متوقعة تلك. كما نتج عن هذه الفقرة الوسخة أيضا في تاريخ الإنسانية قفزات عملاقة في الوعي البشري والعلوم السياسية وعلوم الاجتماع. عاوزين بقى نتعلم من أخطائنا ونتجنب تكرار هذه الأشياء اللي هي قفزات الوعي البشري والعلوم الاجتماعية والعلوم الاجتماع والكلام ده. عايزين نركز بس في المجازر والحروب والأشلاء. احنا عايشين في هذه اللحظه والانترنت زي ما حضراتكم شايفين خشش الناس على بعض الاوض اهوت. انا داخل اهوت قاعد عندكم مش عارف ايه المناظر اللي انا داخل عليها دي. واصبحنا نتعلم عن هذا الكوكب بمعدلات اسرع بكتير من قدرتنا على الاستيعاب والبلع، فطبيعي ان يحكم ردود افعالنا الانفعال والهستيريا. وحاله البخ دي هتستمر فتره كده معانا ان شاء الله لحد ما القطتين يتكيفوا مع الوضع ويدركوا ان وجودهم في نفس البيت ليس وضع بهذه الكارثيه. طبعا دي مساله محتاجه بقى شويه صبر وطول بال وبعد نظر، واذا لم نفني الكوكب بما نذرته في هواء من غازات قبل ان نصل الى هذا التفاهم المنشود فسنكون بخير باذن الله وقبل 2030 كمان. وهتشوف احنا طبعا كمصريين ما عندناش اكتر من الثلاث حاجات دول: الصبر وطولة البال وبعد النظر. يمكن بعد النظر فيه كلام شويه ولكن مفيش مشكله نستعيد عن بعد النظر بالتحسيس. هذا التحسيس سيكون هو السمه السائده للحقبه القادمه من تاريخ مصر بل والعالم. تحدثنا في حلقه سابقه عن الحقبه البلبيسيه واليوم نتحدث عن الحقبه التحسيسيه. اقترح اخ كبير وكلامي غير ملزم. اعلان هذا القرن من الزمان كقرن التحسيس، تفعيل التحسيس كفلسفه وجوديه تجمع البشر في هذه اللحظه الحرجه والمشحونه بالتوترات. نسخر جهودنا كمجموعه بشريه لجعل التحسيس اولويه ونعيد تصميم كل مجالات التعاون والتواصل البشري ليكون التحسيس عنصر محوري فيه. ندعو البعثات الدبلوماسيه من العالم كله للالتقاء في الامم المتحده ومناقشه كيف يمكن ان تحسس الشعوب على بعضها في هذه الفتره المحزوقه. ننظم برامج للتبادل الثقافي والتحسيس المتبادل بين الفنانين من جميع انحاء العالم خاصه في الاماكن المنكوبه والغارقه في الصراعات والسيكبه. ننظم مهرجانات ولقاءات ومؤتمرات تجمع الأنظمة الحاكمة بالتيارات المعارضة ليتبادلوا التحسيس والتفعيص والتقبيص في اللوف هاندلز والإليا. ننظم أيضا لقاءات مفتوحة بين ممثلي الحركات النسوية والستاند اب كوميديانز البوليتيكلي انكوريكت وممثلين هوليوود ويحسسون على بعض أيضا ويعملوا كيو ان اي أمام الجمهور ويطلع الجمهور كمان يشارك كمان في التحسيس. نفتح الباب أمام التحسيس كرسول خير وسلام بين الأجسام. نزيل الخطوط الحمراء حول الأماكن الحساسة ونسمح بالتجاوزات وكله في سبيل فهم الآخر والتبادل الثقافي والمعرفي. القطط لا تخجل من شم مؤخرات بعضها البعض لتتعرف وتبني جسور المحبه والسلام، ولكن نحن ارقى من ذلك. مؤكد ان السلام بالايد والبوس اللي جنب البق بتاعت الفلاحين ديت وكل انواع التواصل الانساني اللازجه ديت واجهت في البدايه الكثير من الرفض، ولكن انتصرت الرغبه الانسانيه في التواصل والتلامس والتلاصق على البغضاء والبارانويا. واجهزه الاستخبارات ذات المكاتب والمتكيف على 17 والريموت ضايع بقاله 15 سنه، وبروده الاجساد وبروده القلوب التي تقشعر لها الابدان. حسسوا على بعضكم لتحسسوا بعضكم بما تريدوا أن تحسسوا به، واعطوا قبل أن تطلبوا، واعتلوا سويا قمة جبل من التفاهم، يا إما أجي ألطش لكم أنتوا الاتنين. شكرا وإلى اللقاء في حلقة قادمة من أخ كبير.